السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. شحال ما بقيتش درت لكم شي جولة في المحلات اللي عندنا. اليوم بغيت ندير لكم واحد الجولة في المحل هنايا عند حمزة باش نشوفوا شنو الجديد عنده. راه دخل الجديد. السلام عليكم سي حمزة. وعليكم السلام ورحمة الله. نوض اخويا وري للناس شنو جبنا، شنو هو الجديد عندنا. واخا غبرتي شوية من هذا المحل هذا، ولكن مرحبا، راك عارف المحلات ديال مفروشات الشام ضروري حاجة زوينة. هادشي اللي كاين. ورينا شنو اللي كاين. هذا ال noir، هذا دا اماراتي 3D. هذا راه حنا déjà كنا شاركنا معكم هاد la couleur ديالو، فيه ال beige taupe ديالو وكان فيه ال blanc cassé ديالو. شنو زدنا فيه دابا؟ ال noir. زدنا فيه ال noir، ال noir ديالو هو هذا. تبارك الله شي حاجة غزاله. الخديه كيفاش كتجي ديالو، الخديه تبارك الله ما شاء الله. حتى داك ال doré اللي دخلتي معاه راه تبارك الله عطى منظر زوين، كيجي زوين وما فيها لا موزون لا حجر لا والو. هذه كلها المعرق، هذا المعرق يا بال guipé، هي هذيك هي face بحال هكايا، face و face face الاخر يكون غير simple. هذه بالنسبة للخديه. بالنسبة لهاد 3D هذا الموز، هذا هو اللي غيجي في les départs، فرماجات، petit coussin، les caldos. المهم طريقه الخياطة والتفاصيل داكشي راه انت غتكلف، حيت كل صالون وكيفاش غيتفرج، فهمتيني؟ كل صالون والطريقة ديالو كيفاش غادي يتفرج. الاهم من هادشي كامل هو خدمة نقية. انتما كتشوفوا داكشي عن قرب، يعني la matière باش مخدوم هاد الثوب هذا راه شي حاجة تبارك الله، شي حاجة زوينة. حتى ال uni ديالو، uni ديالو راه نفس ال qualité. كيف قلنا هذا الجديد في هاد الثوب هذا، هذا راه déjà هضرنا عليه في فيديوهات سابقه. الجديد هو هاد ال noir هذا، بزاف الناس كيطلبوا هاد ال noir، حنا جبنا لهم ال noir. ال beige راه déjà هضرنا عليه، هاد ال blanc cassé هذا. وال taupe ديالو حتى هو راه غزال. هاد اللوين هذا راه مطلوب عند الناس بزاف. الخديه ديالو حتى هو، الخديه ديالو هي هادي. les petits coussins ما تخموش، راه ملي كتجيو هنا عند حمزة اولا المهم كتصلوا بينا حنا كنعطيكم نقترحوا عليكم التفريشه اللي غتجيكم زوينة. هذا ال taupe ديالو وال blanc cassé ديالو حتى هو هذا، كيدخل معاه الكرونه ديالو حتى هو كيجي زوين. هو هذا ال blanc cassé ديالو. زيد قلت لي الجديد، الجديد شنو هو؟ هو عندي الجديد اخر ما كاين حاليا دابا اللي كاين في السوق. هكذاك راه في الدخلة ديال المحل راه تبارك الله ما شاء الله، هذا راه عاطي والوينات جداد فيه. ها انت سيدي تبارك الله ما شاء الله. هادشي مطروز l'artisanat قلتي لي السمية ديالو، بلديه 100%. هذه بلديه 100%. تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة غزاله. قرب ليا، قرب ليا خويا ابراهيم، قرب ليا. la finition هذوك les paillettes صغار، شي حاجة زوينة. مخيطين هاد les paillettes، مخيط كله مخيط. باش ندير ال zoom، حنا ما عندناش شي كاميرا professionnelle، كنصوروا لكم غير بالتليفون. المهم كنحاول نقربوا لكم ال zoom باش تشوفوا طريقه الخدمة ديالو. زيد هادي بالنسبة لل motif كبير. ال face الثاني تيبقى الاختيار ديال ال client، بغى uni simple، بغى النص النص، بغى هاد السين هذا كيجي تا هو زوين. المهم الخياطة ديك الساعة راه كتبقى الفنان هو اللي غيتكلف ديك الساعة في الخياطة، هو اللي غادي يحط الموديل. هاد ال motif قلتي هو اللي غيجي في الخديه، هاد ال motif كيجي في الورده، هو اللي وريناهم دابا مخيط في المخدة. وهاد اللون هذا، اسمح لي حمزة قاطعتك، هاد اللوين هذا سميتو، هاد اللوين هذا السمية ديالو سميتو العنابي. العنابي، العنابي هذا هو العنابي، هذا هو ال drapeau ديال قطر. دابا شحال من واحد تيقول لك موف، هذا ماشي موف، هذا العنابي، اللون ديال العنب ما تيقولوا. هذا ال motif ديالو الصغير، راه تا هو قربوا لنا نشوفوه. هذا الفرماجات، الديبارات، ال petits coussins، ال caldos، كيطلع زوين في التفريشه ديالو. لا تبارك الله شي حاجة زوينة تبارك الله ما شاء الله. وفي الانيات ال petits coussins تيبقى الاختيار ديال ال client، بغى هاد الذهبي هذا كنصوبو، بغى هاد الزريرق هذا، بغى ال rouge brique، اللي بغى في ال petits coussins دخل ال petits coussins. حيت ضروري خصك تدخل شي لوين اخر مغاير معاه. حنا درنا معاه الذهبي، الذهبي خلاص، الذهبي راه كيمشي مع كلشي، الذهبي كيفتح كاع اللوينات كيفتحهم. ولكن حتى ال rouge brique يجي زوين، bleu ciel يجي زوين، كاع دوك اللوينات كلهم يجي زوين. ها الباج ديالو، الباج ديالو هو هذا. شوف لي الخديه ديال الباج، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله. عرفتي هذا وال dégradé بهاد الزرق هذا، تبارك الله، عرفتي كيفاش كيجي. انا تخيلته دابا مفرش في الصالون كيطلع روعه، طلع تبارك الله زوين. هذه ال couleurs اللي كاينين فيه، هذا ال dégradé ديالو، dégradé فرماجات، petit coussin، ديبارات. تبارك الله ما شاء الله، مع ال reflet تعطيك مفتوح وتعطيه مغلوق. l'artisanat شي حاجة مخيرة، شي حاجة top، شي حاجة زوينة. تبارك الله ما شاء الله. وعندنا اللون الثاني. الناس راه كيسولوا على الاثمنه، الثمن حنا راه ما تنقولوش الثمن في الفيديو، ولكن اللي غيتواصل معنا راه كنديروا ثمن زوين. اثمنه تقريبا اللي كاينه في السوق، ولكن السلعة راه كاين اختلاف، ضروري من الاختلاف. السلعة راه كاين شي حاجة متقونه تبارك الله، شي حاجة زوينة. وهذا ال beige taupe الفوقاني ديالو، هذا ال beige taupe ما كرهش ودي حمزة، كون سرحتي لنا ماشي خسارة في client، غنضربوا تماره شوية، انا غنعاونك باش نجمعوا داكشي، ما كاينش مشكل. ولكن قرب لي الزواقه هنا باش تبان، جبد لي ال motif وجبد لي حتى هي الاولى. ها ال motif، ها ال motif ديالو هو هذا، وها الخديه، ها الخديه ديالو تبارك الله ما شاء الله. نبداو بالخديه هي الاولى. عرفتي هذا راه درت له البارح، درت واحد ال reel في الانستغرام تبارك الله، لقى واحد التفاعل كبير، ومازال ما غيوجدش شي صالون ان شاء الله، راه غادي ن partager مع ال client يشوفوا. تبارك الله شي حاجة زوينة. المهم حنا غادي نبقاو نشكروا بزاف راه ال client دابا المشاهدين راه هما كيشوفوا، راه غادي يبان لهم، غتبان لهم طريقه الخدمة، غتبان لهم التوب كيفاش داير، وهما غيعطيونا الراي ديالهم في التعاليق. وخاصنا على حساب الموزون، كاين اللي كيتشكى من الموزون. اجي معايا الموزون، كنمشيو للظهر، الظهر ديالو المخيط. دابا هذا الخيط هذا اللي دايز هو ديال الموزون. هانت ها الموزون صافي، هي هذيك الكيبي المخيط. نمشيو لل motif الثاني، راه ال motif ديالو. وحتى هذا تا هو راه كيف ما قلنا بالنسبة les petits coussins راه كيبقى عندهم le choix. كاين اللي كيكون داير شي لوين من هادو مثلا في القبص، داير في الزواقه شي لوين من هادو، يقدر ي dégrader به حتى في خديديات صغيورين، كيجي زوين، شي حاجة زوينة. هذا ثلاثة ديال les couleurs اللي جبنا فيه صافي. هادشي اللي كاين، اللوينات زوينين الرئيسيين حنا اللي ال simple ديالو. هذا ال simple ديالو راه خلاص، راه حتى qualité ديالو qualité زوينة. هذا انا غنحضر ال live مباشرة. مرحبا بك. لا مرحبا، مرحبا بك. زيد ارى اللي يوريني الزويقه الاخرى حتى هي. هذه راه يلاه حطيناها دابا، هذه راه ما كملناش اسبوع، يلاه اسبوع، غير ما كنلقاوش الفرصة كيفاش نصوروا لكم. وعندنا عاوتاني هاد الزويقه، كاين هاد الزويقه هذه حتى هي فيها لونات ثلاثة ديال les couleurs. فيها هاد ال vert eau، هذا ال design اللي كيجي في التلميطه في النظام او في الفرماجات، هذا ال design اللي كيجي في المخدة، هذا blanc cassé ديالو. يعني اللوينات حتى هما رئيسيين. وكاين فيه حتى هاد bleu pétrole، هنا راه بان مع التليفون بان بحال bleu roi، ولكن هو راه bleu pétrole. راه ديك المخدة اللي مخيطه فيه نوريوها لهم. عندي هذا بشحال الثمن ديالو؟ شنو هي لاله هادي؟ ماشي مشكل الثمن، غادي نقادو ماشي مشكل، غير اللي بغيتي. هذا كذا، هذا لا اللي في يدك، هذا اللي في يدي هو هذا. هذا ثمن زوين باش كيبقى اخر ثمن 250 درهم. هذا ال bleu pétrole. انتم باش تعرفوا بانه ما كاين لا مونتاج لا والو، يعني داكشي مباشرة من المحل كنوريكم شنو الجديد. وان شاء الله اثمنه راه اثمنه مناسبة، لا في الخياطة ولا في الثوب ولا في كلشي. ان شاء الله غادي يكون ثمن زوين ان شاء الله. مرحبا بكم. هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم، الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم. مرحبا. ها التليفون ديال حمزة، l'adresse، التليفون ديالي انا حتى هو نخلي لكم، حمزة وابراهيم، واتساب. اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.